السلام عليكم الشيرات، ان شاء الله تكونوا بخير، صحتكم لاباس. اليوم غادي نديكم معايا تعرسوا عرس من الغرب. غادي الحاجة الاولى غادي تشوفوا معايا les robes de soirée، تخيروا معايا شنو نلبس. وهادو هما الشيرات les robes de soirée اللي عندي. شوفوا عندي هاد la robe، عندي الله يبارك عندي بزاف les robes de soirée. شوفوا عندي روب كراك وعندي هاد الفيغ، عندي هادو تاني ساتان، عندي بزاف les robes de soirée. مازال تاني هنايا راهم في هذا ال panier، مازال عندي بزاف تاني. دوك نوريهم لكم وحده وحده تاع les robes de soirée كاع اللي عندي و les caftans كاع. نبدو مع الاولى الشيرات وشوفوا est-ce que خيرت حاجة شابه اللي جات عليا ولا لا، وعطوني رايكم باش خاطر جاية تاني في عرس واحد اخر نلبس نتوما شا خيرتوا لي. Alors عندي هاد la robe شوالاش جاية شوية chargée، ما بغيتش نلبسها في هذا العرس، نبغي نلبسها هكا في عرس تاع la famille وكاع. شوالا هادي عرس صاحبتي وكاع، بغيت نلبس حاجة تكون شوية مستورة و en même temps تكون شوية simple. هادي شوفوا كيفاش جاية من الراول، دوك نوريها لكم. شوفوا هادي شغل تجي منا serrée، وتجي هادي مرة وتقعدي تمشي، وهادي قاعدة من موراك. دوك ندور لكم المانكا ونوريها لكم. شوفوا كي جاية من الراول، ها هي كي جاية الشيرات من الراول. شوفوا كي جاية style شباب شباب، و même تجي تاع fiançailles، تجي حاجة شابه وحده تلبسها في ال fiançailles تاعها ولا. شوفوا كي شابه في الظهر تاني، ما رانيش قافله تاع الظهر، تجي هكا في الظهر تنقفل هنايا هكا، تجي هكا évasée. شابه الشيرات هذه، نلبس هذه شيرات والله ما على بالي الشيرات. دوك نخير ونشوف، وانتم عطوني رايكم في التعليقات وين راها اللي لبستها، جاتني شابه ولا خيروا لي واحدة اخرى. هذه شابه surtout مرة ولا كنتي غادي تمشي وهذا قاعد هكا من موراك، شابه بزاف. عندي تاني هاد la robe كاريكو، دوك نوريها لكم في المانكا. وهذه هي la robe كاريكو الشيرات، درتها لكم في المانكا باش تبان لكم مليح. شوفوا كي شابه هذه، تجي الوحدة متحجبه هكا كي يكون العرس mixte هكا يدخلوا رجال وكاع، تقد تلبسها ديرها مع خمار نتاعها. ما تقد ديرها وحده هكا civilisée، تبغي تلبسها مع تبغي تلبسها تاني بلا الخمار تقد تلبسها. شابه هاد la robe كراكو، بانت لي ما نلبسش هادي parce que déjà la dernière fois لبستها، بغيت نبدل هاد الخطرة نبدل شوية. شنو نوريكم دروك؟ نوريكم هاد الفيغ. هاد الفيغ عندي منها في الغوج، في البوردو ماشي الغوج، عندي هاد الفيغ وعندي البوردو، دوك نوريها لكم في الماركة. شوفوا هادي الشيره تاني فيها حله هنايا، شوالا كاع ما تبانش كي تقعدي تمشي كاع ما تبانش. Alors غادي نوري لكم هذا الفيغ وشوفوها وقولوا لي رايكم هادي العرس الجاي est-ce que نلبسها ولا لا. Et voilà هاد la robe de soirée، شوفوا كي شابه شابه بزاف. هادي هنايا الشيره تقدري ديري لها هكا هنايا، نقدر ندير لها هكا نطلع لها هكا يديها، ولا نقدر نهودهم هي هكا تجي خير هكذا هكا هكا خير هكا. شوفوا كي شابه الشيرات هادي، عندي فيها deux couleurs، عندي فيها هاد الفيغ، عندي الفيغ وعندي في البوردو. دوك نوري لكم البوردو في المانكا، مانيش حطيتها لكم هنايا parce que عندي بزاف بزاف les robes de soirée، ما قدنيش البلاص باش نحطها لكم هنايا. même تقدري تلبسيها بلا الاخر، راكم عارفين parce que هنايا déjà فيها ال poche، دايرين فيها déjà poche. عندي فيها زوج شيرات، هادو كاع شريتهم شيرات يا درا عجبوكم. هادي شابه des fois هكا نبغي نلبس انا واختي، نبغوا نلبسو كيف كيف، alors هي تلبس couleur وانا couleur، ما بغيناش نلبسو نفس la couleur. حزامه شوية راه تهود هنايا، قد ندخلها هنايا ما تهودش كاع. هادي شابه الشيرات، نلبس هادي ما على باليش. دوك نقيس لكم تاني الاخرى ونشوفوا وراها لي نوريها لكم في المانكا. نوري لكم هادي ما غاديش نلبسها parce que نخاف هكا يدخلوا كاش رجال ولا، و déjà جاية شوية عريانه، جاية عريانه بزاف. شوفوا هنايا وما في الكتاف هاد الساعة الا قالها الا كنحددها هاد الساعة خاصها تحديده، parce que كي نلمهم كاع راكم عارفين الساعة كيولي يتكمش كاع. عندي هادي تاني الغوج. وعندي فيها في ال noir، هادي عندي فيها deux couleurs، واحدة في الغوج وواحدة في ال noir. هادي ال noir تاعها تاني شابه، تهبل تهبل بزاف الشيرات. وعندي هادي تاني، هادي وحده زعما تبغي تلبسها هكا متحجبه، ولا des fois تلبسها اختي هكا دير معاها حجاب، اختي les mariées. شنو نقيس لكم الشيرات؟ دروك نقيس لكم الفيغ، انا راه تبان لي على الفيغ مانيش عارفه. عندي تاني les caftans، عندي هذا الموف، عندي واحد اخر تاني. alors درك نقيس لكم الاخرى ونولو. وهذه شيرات نفسها ال vert، عندي فيها في ال grenat. كي تبان لكم نلبس انا واختي هكا كيف كيف نلبسو، نبدل ولا ما نبدلش؟ انا نكره في العريس نقعد نلبس ونبدل، ما نكذبش عليكم، نبغي نلبس وحده. alors عندي هذه تاني، هذه في لبستها هبال الشيرات، في la cam هكا راها تبان لكم شابه بزاف. alors عندي هذه ومعاها هاد الفيغ. دروك غادي نقيس لكم هذه. شوفوا لي شيرات هاد الفيغ يا هضره، هادي انا راها تبان لي نلبسها شابه شيرات، ما تبان لكمش في الكاميرا هكا parce que راني نشوف فيها في la cam ما راهاش تبان كيما في الحقيقة. في الحقيقة تبان شابه بزاف، عتبان لي نلبس هادي. دوك نوريها لكم في التليفون، عندي تصويرتها photo réelle تاعها في التليفون، دوك نوريها لكم. voilà هادي هي في لبستها تجي شابه شابه بزاف، وديك نلبسها لكم. هادي غادي نلبسها تبان لي تكون هادي شابه، جاية مستورة وماشي عريانه بزاف، ماشي باغية وحده عريانه في اليدين. alors راح تبان لي هادي نلبسها، غادي نلبس هادي الشيرات. هادوك نزيد تاني نوري لكم الاخرين، نزيد نوري لكم هادي وهادي، نوري لكم تاني هادي. عطوني رايكم الشيرات باش خاطر الجاية نعرف شنو نلبس، وقولوا لي est-ce que شابين يجو تاع عرس ما يجوش. نتقبل اي نقد من عندكم الشيرات هما خواتاتي. alors بانت لي نلبس هادي، تكون قيسها ونوريها لكم في اخر الفيديو. شوفوا لي هادي تاني الشيرات، شوفوا كي شابه هادي، هادي في لبستها شابه حبال الشيرات، شابه بزاف يا در الشيرات. هادي تاني شابه بزاف، راه تبان لي هادي عندي فيها la couleur في ال noir وفي الغوج. داك نوري لكم ال noir تاعها كيفاش دايرة. ال noir تاعها ما على باليش وين راني دايرتها، ما جبتهاش. alors داك نوريها لكم غير في التليفون، وعطوني رايكم، قولوا لي est-ce que شابه ولا ماشي شابه. هاهي ال noir، عندي هكا تاني في ال noir، شوفوا كي شابه. هادي ما رانيش جايبتها، ما رانيش عارفه وراها. عندي هكا هادي noir، عندي هادي rouge، presque غير كيف كيف. دوك نزيد نوري لكم ثاني واحدة اخرى. وهادي تاني الشيرات، شوفوا شابه، هادي تاع جاي شغل حوته، هادي شابه بزاف. شوفوا ما غاديش نلبسها parce que شوية حامية من قطيفة كما راكم تشوفوا. شوالا في لبستها شابه، surtout وحده كي تكون طويلة وعندها la taille وما عندهاش الكرش تجيها شابه بزاف. شوفوا الشيرات، ومرة ثاني جاية شغل طويلة، دوك نوريها لكم، ندورها ونوريها لكم. هادي شابه بزاف الشيرات. شوالا ما غاديش نلبسها parce que حامية، جاية قطيفة وراكم عارفين راه الحمان هاد الايامات، alors يليق لي حاجة شوية زعما هي في la salle دايرين clima. شوالا راني باغية نلبس حاجة زعما شوية ماشي حامية بزاف، ولا نلبس هادي الشيرات. alors عطوني رايكم في التعليقات اللي عجبتها كاش حاجة ولا من هاد les robes de soirée، تقول لي، نقول لها من شريتهم، ونقول لها تاني السعر نتاع كل وحده شحال شريتها. وهادي تاني شيرات، شوفوا هادي شابه بزاف، هادي اللي شاب اللي مليحة فيها تلبس من 36 حتى 44. عندي وحده صاحبتي خطره تسلفتها عليا، كنت حاسبتها ما تجيهاش، قلت لها ما تجيكش، هي تلبس 44 جاتها جاية تتكسل، جاي كتسينها شباب شباب بزاف. مش عارفه كيفاش راه تبان لكم هكا في la photo، تليفوني مش عارفه ماشي يصور غاية. شوفوا كيفاش راه يدير. هادي la couleur تاعها grenat foncé foncé كيما هادي هنايا، مش عارفه علاه راه تبان كيما هكا. alors هادي ثاني الشيرات، هادي ما غاديش نلبسها parce que راكم تشوفوا جاية محلولة هنا، جاية عريانه ثاني تما، وكاع هما راهم دايرين لها العرس mixte، يعني مخلط رجال ونساء. قلت نلبس حاجة شوية مستورة. شوفوا هادي الشيرات كي شابه، هادي في لبستها هبال. شوف الشيرات جاية هاك. انا غير المانكا تاعي ماهيش مبينة غاية، جاية منا هكا زيره ومنا هكا تجي la taille حوسه. شوفوا كي شابه. c'est bon شيرات، ما غاديش نزيد نصور لكم. كاينه ثاني هادي سانتا شابه ثاني هبال، ولا ثاني محلولة اكثر من هادي، محلولة محلولة بزاف، طالعه حتى لهنا محلوله. alors ما غاديش نلبسها. ثاني عندي ثاني les caftans، بالك نلبس robe de soirée، après نلبس caftan. donc في نهاية الفيديو نوريكم شلبست، عطوني رايكم est-ce que جاتني شابه ولا لا. هذا عرس حبيبتي وصاحبتي، نقول لها بهذه المناسبه، نقول لها ربي ان شاء الله ربي يحفظك على l'invitation، parce que عرفتيني تعرفت عليها غير من فترة وجيزة ولات صاحبتي. نقولها يعطيك الصحه، ونقول لها زواج الدهر ان شاء الله. وهذا القفطان، شوفوا الشيرات، هذا شباب بزاف. هذا شريته رخيص، شريته غالي، شريته 250 mille. شباب هكا تاع ازواج، شباب بزاف، غادي حتى تعرسي بيه وكاع. شوفوا كي شباب مع ال ceinture تاعه. كاين فيه واحد les couleurs شابين، انا بغيتها في ال noir parce que في les robes de soirée تاعي ما عنديش كاع ال noir. شوفوا كي شباب في اليدين، تقدري ديري لها هاك وتقدري تهوديه عند الكتاف، شباب بزاف. alors c'est bon شيرات، ما غاديش نزيد نوريكم الاخرين، خاطر جاي نزيد نوريكم les robes de soirée الاخرين، هذيك ال noir اللي كيما الغوج وكاع، وعطوني رايكم. alors دروك غادي نروح نلبس، غادي نلبس انا واختي ونوري لكم في زوج لبسنا. عندي تاني شيرات هاد التاج، شوفوا كي شباب، هادو خدمتهم واحد الشيرات. الا بغيتو نديرو لكم فيديو ان شاء الله نوري لكم كيفاش تخدموهم. عندي doré و noir، عندي doré و rouge وال argent. شوف كي شابين هادو، بيهم ب les boucles تاعهم. alors مش عارفه شنو ندير، تباني ندير هذا. وهنايا شيرات درت هذا ال vernis، درت مع هاد الخواتم، درت حاجة simple، وخيرت هاد les deux robes، وحده ليا وحده اختي. دوك نوري لكم كيفاش جاتني وعطوني رايكم، est-ce que هذه هي نتوما تاني اللي خيرتوها لي وعجبتكم ولا لا. دوك نوريها لكم دروك في الفيديو، دوك نوري لكم. درت هذه تاني، هذه السلسلة حاجة simple، درت غير حاجة رقيقه، هذه ماشي ذهب. ولبست هاد la robe. يا درا شيرات كيفاش جاتني، est-ce que جاتني شابه ولا لا. وهذه هي اختي راها لابسه هاد الغوج، لبسنا presque modèle كيف كيف. وصلنا للعرس، هنايا بدات السهرة علامة. العرس الشيرات داروه على بدا من 3 تاع العشية، يعني حتى للعشاء، حتى كملت العروسة قشها عاد باش تعشينا. الحاجة الاولى شا جابونا les salés كيما راكم تشوفوا في الفيديو، جابونا mini pizza وجابونا les cornets كيما راكم تشوفوا، شابين شابين بزاف، يعطيهم الصحة. عجبوني surtout les cornets، زعما دايرين لهم واحد الحشوه شابه بزاف. وجابوا لنا ثاني معاهم، حطوا لنا les jus شيرات، يعني حاجة شابه مع جابوها لنا كي دخلنا presque، كي دخلت العروسة لبست الشدة جابوا لنا هاد les salés، جابوا لنا معاهم ثاني. après قعدت مع العروسة قهوة لا مع 3 بدا العرس. alors حطوها لنا مع 5 هكا، حطونا القهوة مع الكاطو، داروا الكاطو، داروا لنا المقروط، داروا لنا القريوش. شيرات ما غاديش نصور لكم parce que عرس الغاشي وكاع تخاف ما يبغوش وكاع، صورت لكم حاجة خفيفة هكا. alors حطوا لنا المقروط وحطوا لنا القريوش وحطوا لنا هاد الصامصه والقهوة واللاتاي bien sûr. ومن بعد قسموا علينا les boîtes تاع الكاطو. نقولها ربي يهنيك وميرسي على l'invitation، نقولها زواج الدهر ان شاء الله وعقوبه للدريه الصالحة ان شاء الله. انا عجبتني هاد الصامصه قاعدة ناكل فيها. وحطونا كما قلت لكم هاد les boîtes تاع الكاطو. انا ما غاديش نكمل العرس، ما قعدتش حتى تعشيت، شورت كي قسموا علينا les boîtes تاع ال gâteau شورت. alors نقولها يعطيك الصحة، نقولها عرسك فات شباب شباب بزاف وعقوبه للدريه الصالحة ان شاء الله.